رحت للميناء حتى ابوق الغواصة الرهيبة. مثل ما تشوفون هاي السفينة العملاقة وبنصها الغواصة الرهيبة. قمزت فوق السفينة، رحت دا اشوف، المهم ماكو احد. بعدين شفت واحد ختلت، اخر شي راح، اخر شي دست دقمه. مثل ما تشوفون وقعت هاي الغواصة الذهبية بنص البحر. هسه راح اجيت، لكن المشكلة لقيت واحد قبل ما يبلغ عليه الشرطة قعدته وذبته بالقاع موته، وانا انا زروقي واخذت دا ادور الغواصة بالقاع، وفعلا وصلت لها وصعدت لها. هاي غواصه نادرة كلش غاليه. فتحت القبق مالتها وبسرعة قبل ما يجون الشرطة نزلت جوا بالبحر. ظليت اسبح واسوق مثل ما تشوفون وانا كلش متوتر. نفس الوقت طلعت فوق حتى اشوف اني وين وصلت قبل ما اوصل. المهم وصلت للمكان، اجى صديقي بالرافعه سحبها فوق، صعدناها قبل ما يجون الشرطة ويلزمونا. بقت لحظات قليله ونلزم قبل ما يجون، وهنا سمعنا صوت الشرطه. بعدين خليناها بهاي التريله وقلت له اسرع بسرعه، صعدتها شغلت، قلت له جر بسرعه، وفعلا مشينا ووصلنا لهذا الكرفان، ختلناها هنا حتى نستخدمها بغير مهمه.